السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ انا امير ودي قناة الربح من الالعاب ومن التطبيقات، والنهاردة هنكمل شرحنا في لعبة كريزي روك، ويلا بينا نخش في الموضوع بتاعنا على طول. النهاردة في الفيديو ده هنشرح ازاي تفتح حق الصندوق اللي موجود في لعبة كريزي روك، وازاي تسحب فلوسك من لعبة كريزي روك، العملة الذهبية مش العملة الخضراء. ويلا بينا نخش في الموضوع بتاعنا على طول. وقبل ما نخش ونفتح الصندوق عايز تاخد بالك من حاجة كده، اللي هي العملة الذهبية. العملة الذهبية دلوقتي معانا قد ايه؟ معانا 12 كي، يعني 12,000 عملة ذهبية اللي هم 12 جنيه. 1000 يعني 1 جنيه، يعني الألف من العملة دي بتساوي 1 جنيه. تاني حاجة هنضغط على الصندوق، وبعد ما تضغط على الصندوق هيظهر لك الواجهة دي اللي هي الصندوق. تمام. موجود فيها 21 مليون عملة ذهبية، بس العملة اللي هي مرسوم عليها نجمة، مش اللي مرسوم عليها البوكس ده، لا العملة دي اللي مرسوم عليها النجمة. أوقات التبديل أنا عامل أوقات تبديل 199 من 200. أنا جيت عند 199 وقلت أسجل لكم فيديو علشان أشرح لكم إيه اللي بيحصل لما بتيجي تفتح الصندوق. حبات البركة 7141 حبة بركة. التبديل العادي والتبديل المتقدم هو ده أوقات التبديل. أنا جبت 199 من 200 من التبديلين دول، يعني تبديل عادي والتبديل المتقدم، ودول بيجوا من اللعبة نفسها. يعني لما بتيجي تلعب او لما بتيجي تعمل نفذ مهمات يومية بيجي لك اللي هما القرن او الالماظة. يعني القرن دول انا مجمع منهم 19 من 36 قرن. تمام. التبديل المتقدم اللي هو الالماظة انا مجمع 11 من 6. يعني اول حاجة احنا هنضغط على التبديل المتقدم، يقول لك التبديل ناجح، اوقات التبديل 1. يعني انت كسبت ايه لما عملت التبديل ده؟ كسبت 53 و37 من 10 العملة الخضراء، وكسبت 82 قلب اللي هي حبة البركة. هنضغط على كلمة افهم. بعد ما نضغط على كلمة افهم هيظهر لك الواجهة دي. هنا بيقول لك ايه؟ اوقات التبديل كاملة بناء على نقاط الحب المكتسبة اللي هي حبة البركة اللي هو رمز القلب. بيقول لك ايه؟ بناء على نقاط الحب المكتسبة في هذه الجولة من عمليات الاستيراد بعد سحب جميع عملات الصندوق، يعني هتحصل على 31.17 ألف عملة. تمام، مش جنيه. يعني اما الجنيه هتحصل على 31 جنيه. هنضغط على كلمة افهم. بعد ما ضغطنا على كلمة افهم ظهر لنا الصندوق والمكونات اللي جوه الصندوق. دلوقتي بقى صفر. العملة اللي هي الذهبية اللي مرسوم عليها نجمة بقت صفر. الأوقات التبديل صفر. كل حاجة صفرت. حبات البركة صفرت. تعالى دلوقتي نشوف هما ضاف لنا فلوس قد ايه. دلوقتي هنخش ونشوف الفلوس بتاعتنا اللي هي العملة الذهبية، لأنهم 44. ما هم 44 واحنا كان معانا 12. وخلي بالك برضه هما مزودين جنيه، بس لما بتيجي تبدل بينقصوا لك تاني. يعني دلوقتي بقى معانا 44 وهم زودوا لنا زي ما هم قالوا 31 جنيه، واللي هم 17 من 10. تمام كده هم زودوا لنا كام؟ 31 و17 من 10، واحنا كان معانا 12. يعني بقوا كلهم المجموع كله 44 جنيه وتقدر تسحبهم. وهعلمك طريقة السحب. ودلوقتي يلا بينا نخش على طريقة السحب. بس انا قلت بدل ما نسحبهم 44 هنسحبهم نخلوهم 50 جنيه ونسحبهم، يعني نقدر نلعب لحد ما كملتهم 52 جنيه. ويلا بينا نخش على طريقة السحب. اول حاجة هنضغط على العملة الذهبية بتاعتنا وهنعمل احنا طبعا انتوا عارفين طريقه السحب، انا كنت شارحها لكم في الفيديو السابق. لو ما سمعتش الفيديو فلازم تسمعه، هيفايتك كتير لو ما سمعتوش. ودلوقتي زي ما قلت لكم هما بره مكتوب 52 وهنا مكتوب 51. هنعمل سحب كل شيء، بس لو انت مش مسجل في التطبيق، يعني مش مسجل طريقه السحب، هتعمل على كلمه طريقه السحب وبعدين هتختار المحفظه بتاعتك. هنا موجود فودافون كاش، اتصالات، كاش، اورانج كاش، البيبال دول يعني بالدولار مش بالجنيه. يعني لو جينا ضغطنا على البيبال بص 51 جنيه بقى خلاهم $1 و7 من 100 دولار، يعني خلاهم يعتبر $1. لا احنا هنختار فودافون كاش كده تأكيد. انا اصلا مسجل الرقم اللي انا هسحبه، يعني ده هو الرقم اللي انا هسحب عليه الفلوس بتاعتي. هنضغط التالي، وبعد ما ضغطنا التالي هيظهر لنا الواجهة دي. هنعمل سحب كل شيء، وبعدين هنا بقى بيقول لك اللي هو عايز يأكد يعني الحساب بتاعك والكمية اللي انت عايز تسحبها. بيقول لك تلميح يرجع تأكد من حسابك. حسابي اللي هو الرقم بتاعي ده اللي هو الحساب بتاعي والكمية 51. هنعمل يتأكد، وهنا يقول لك ايه؟ ارسل لك نقودك.
بيقول لك 51 جنيه قاضي الوصول. اتك على يسعدني القبول. بس هنا مش هيوصل لك في نفس الوقت، يعني انت مش في نفس الوقت دلوقتي هيوصلوا ليا. انا هستنى لحد ما يوصلوا ليا وهكمل الفيديو معاكم. فلوس وصلت ليا وجال الرسالة دي تم ايداع 51 جنيه و85 قرش. رصيدك الحالي 132 جنيه. تاريخ العملية. وده الرسالة بعد ما حولت من لعبة كريزي روك. جات لي الرسالة دي بالتحويل ان التحويل تم. ما تنساش تدعمني باللايك وتشترك في القناة علشان يوصلك كل جديد، وشارك الفيديو علشان يوصل لناس اكتر واكتر. ما تنساش تصلي على النبي محمد صلى الله عليه وسلم في التعليقات، وتدعي لاخواتنا في فلسطين. سلام.